الانطلاقات تتواصل مشاهدينا الاعزاء متابعينا الكرام. انطلاقتنا ايضا الثانيه الفطامين ومسافه 1200 متر على بركه الله. انطلقت القعدان بهذه التحديات بهذه الانطلاقه وهذه الاعداد التي تشاهدونها امامكم بدعم ايضا من الفاضل عبد الله بن حارب الدرعي، له جزيل الشكر وعظيم الامتنان. شكرا ابو خالد على دعمك لهذا الصندوق ولمده موسم كامل. شكرا مرارا وتكرارا على بركة الله. إذا مع أيضا المنطلق رعد اللي هو غانم بن حمود بن صغير الدرعي للمركز الأول، بينما المركز الثاني ياتي هملول ايضا خالد بن سعيد بن سالم الدرعي. المركز الثالث مازن بن مسلم بن سيف الدرعي على شاهين. المركز الرابع هناك ايضا التحدي شاهين مسلم بن سيف بالسلطان في هذه الانطلاقه وفي هذه ايضا التحديات المميزه. الله يا سلام يا هذه الانطلاقه وهذه الاندفاع ايضا بهذا الشوط وبهذا الانطلاق. يلا يا مالك رعد، الرعد مع المقدمه، الرعد مع صدارة الشوط. غانم بن حمود بن صغير الدرعي في هذه أيضا التحديات. والشوط الأول الرئيسي للقعدان طار بالناموس، والنقطة الثانية أيضا في هذا التحدي في هذا الشوط أيضا للشوط الرئيسي للأبكار. إذا المركز الثاني ولكن مع المطوع أيضا مع رعد اللي أرعد بالناموس للمرة الثانية على التوالي. تهانينا والناموس غانم بن حمود بن صغير الدرعي في هذا الشوط. المركز الثاني ياتي ايضا شاهين مسلم بالسيف بالسلطان الدرعي. والمركز الثالث اذا تهانينا والناموس. التوقيت الزمني دقيقه 42 ثانيه. تهانينا والناموس غانم بن حمود صغير الدرعي.